بسم الله الرحمن الرحيم، معكم فاسي دحو، plombier chauffagiste. نتمنى هذا التكريم اللي كرمتوا les plombiers واللي جيتوا شرفتونا، ولنا الشرف العظيم ثاني كي راكم حاضرين معنا، كأن رانا حنا دروك في الشركه، هذا شيء عظيم وانجاز مليح. نتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق لهذه الشركه. وماذا بيا نداء لكاع les plombiers ينتبهوا جيدا للشركه، ينتبهوا شركه، لان الشركة هذه في صالح ال plombier، في صالح الوطن، وفي صالح الجميع. نتمنى لهم، نقول لهم كل الشكر ان شاء الله، ونتمنى لهم النجاح والتوفيق ان شاء الله. شكرا. السلام عليكم، معك معرف اسامه، plombier chauffagiste. الله يبارك، ضيفتوا بينا، كبرتوا بينا، الله يفتح عليكم ان شاء الله. و même produit تاعكم الله يبارك ما شاء الله، l'équipe الله يبارك فهموا، يقدر يوصل لك المعلومة كما هي، الله يبارك ما شاء الله. ونتمنى، انا نتمنى التوفيق والنجاح لشركة بروفيكس. بسم الله الرحمن الرحيم، معكم الاخ بورزي حسين، مرصص plombier chauffagiste، دائرة في ولاية سيدي بلعباس. جينا هنايا في حضرنا journée séminaire، والحمد لله رانا شفنا les produits بزاف، اكتشفنا امور جديدة، من بينها la chasse infrarouge، حاجة تشرف، حاجة مليحة، و plusieurs produits، ودرنا côté technique كثرة. كاين واحد الصوالح ما نعرفوهمش، رانا عرفونا جماعة، لقينا استقبال بكل فرح والناس طيبين، والحمد لله. كانوا تقنيا كانوا لاباس بهم. والحاجة اللي تشرف بزاف انه هو منتوج البلاد، هذه حاجة مليحة. معكم سنوس بن العرج، وعجبتني la formation تاع بروفيكس، وديما بروفيكس. اي صاي، شكرا، الله يعطيك الخير. Profex.